ازيكم يا حلوين؟ ايه الفرق بين sneeze and squeeze؟ sneeze and squeeze هما الاتنين فعلين بيتنطقوا نطق شبه بعض، فبيخلي الناس احيانا تتلخبط فيهم. تعالوا نبدأ بفعل sneeze. sneeze هو فعل بمعنى يعطس، وممكن يجي noun اسم بمعنى عطسة أو العطس نفسه. اوكي؟ تعالوا ناخد example. When you smell something spicy, you are about to sneeze. يعني ايه؟ يعني لما بتشم حاجة spicy زي الشطة أو الفلفل الأسود، الحاجات دي you are about to sneeze يعني أنت بتكون على وشك إنك تعطس. طيب تعالوا نشوف فعل squeeze. squeeze هو فعل بمعنى يعصر أو يضغط على شيء. For example, squeeze your wet shirt as a step to dry it. يعني ايه؟ يعني اعصر التيشيرت المبلول بتاعك كخطوة أولى إنك انت ايه؟ تجففه. بس كده.